حبيبي. يقول لك حبيبي هالسنة حلوة من السنين، تبي شوية فرح لك ما تبي مذكور. تبي صح لسانك. السلام عليكم. اليوم جبت لكم مقطع جديد، اليوم جايب لكم squad عشوائي. قبل ما يبدا المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا بالقناة اذا كنتم مو مشتركين وفعلوا زر التنبيهات اهم شيء. ونسيت اقول لكم كود shop VSL 3 حروف اللي يبغى يستخدمها. شكرا لك، استمتعوا في المقطع. هلو مرحبا. يا هلا ومرحبا. اهلين وسهلين. بنور العينين. هلو. تراني من سنة جدي ما لعبت فابغى افوز، فوزني. صدق اتكلم يعني مو تضحك والله ابغى افوز. انا ادور احد يفوزني من اليوم. هذه gold صح؟ ما تدري وش اللعبة. راحة. انت فخ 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 انتبه. والله اني سامع ال RPG. اقطع شكله صدى راسي. السلام عليكم. كنت قصر حساسية مايك شوي بس. Sorry brother, no Arabic, no Arabic. No Arabic. I'm from Pakistan. يوه. نوكتها. اسطورة. knock اللي على اليمين هنا. اثنين اللي عندي. ندخل. What؟ في واحد معي كثير، واحد هناك، انا عند البيت. في واحد فوق المبنى ذا فوق مرة زين. قعد يا no problem. كيف؟ ايه ما رد على اللوبي لكن نسوي معلقين، فهمت علي؟ ابو سعد من اللي مات. 28. القم بس. لا بالخير. النور السرور. ارحب. هلا موجود يا موجود. نادي. قصدك على اخوك الكبير يا رجال. هاشت اخوان. لا لا قل الشيطان الرجيم. مو على اخوي، على اللي وراي. خليني اسب قوية واحدة بس، واحدة والله. لا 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 تسب والله بس واحدة. اوصل المايك وسب. اخوه ما يقول 180 لو مسكته. تعرف وين تحط وزنك. ما قال وزن قال طول. الله وش ذا الاخوان اعوذ بالله. يلا مع السلامة. ها؟ والله انكم مزري يا اخوان. امزح مو اخوي، امزح. ولد حارتي. صدق هذا. حتى ولد حارة تسبه زي كذا. اي عادي. هو بكذا شو اسوي بعد؟ السلام عليكم. اخبار طيبين؟ والله تمام الحمد لله. وش رايك بالمبزره اللي يسبون؟ والله يا ولد ما ادري شو وضعه. توني طالع من ال game يسب سب اعوذ بالله بزر. تخيل قوات حارتنا يسب ولد حارتها. ولا اذا نصحته يا ولد يجي يسبك انت. قصف جبهك. استغفر الله بس. معك اسلحة زايدة شيء؟ والله ما معي الا RPG. والله مفجر نفسي بعد. حط الفخ، حط الفخ. لا جاء واحد ثاني، جاء واحد ثاني. الو. واحد منهم شرف. ايوه 130. دمج. اي 130. انا عندي lag okay. عندي اثنين شباب. knock. في ثاني. okay احاول اساعدك لكن عندي lag. Okay هذا قتل نفسه. في واحد ورا. فينا واحد. Okay نسلوم. ها صوتي يقطع. الو. في مع طلق RPG. هنا شلت واحد بقى واحد. ال lag. ما شاء الله. دمجت 33. اخر اخر يا اخوي، ابغى shotgun بس، ابغى shotgun، خله ابغى shotgun. طلقات يا راح معاه. والله طفى يا اخوي. فوق البيت انتبهوا. ها دمجت 41. الناس ورانا ها. ال lag رجع. في ناس جو من ورا. افا جو اثنين ها. ترى ال zone جاي يا نايف. ال zone السلسلة اللي فوق موت. ذبحته؟ ايوه ما يمدينا شكله. لو نمشي لل zone، امشي امشي في القارب. okay بتموت انت. وصلت ال zone شباب. ايه خذ بس عشان تاخذ المواد حقتي. وصلت ال zone انك منوك، ايش فايدة؟ كان قلت لي معك medkit. طيب عنده حلو. اوه كسر كسر كسر. ال zone بيمشي يا ساتر. احس انه بيصير عليه مداهمة الحين. قدامه قدامي اسطورة. لازم يصحى اخوياها. حلو GG GG انتم كلكم. معك موارد ترى كثير. يا ساتر الله. انا على الاقل موت بطريقة كويسة. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. موت بطريقة كويسة احسن. تعرفون ايش يقول الشاعر؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. اسلم. يقول الشاعر يا فوزن يلي ما ودك تجي. ان شاء الله انه يجي الحين. ان شاء الله انك تجي ونرقد زي الناس. حبيبي. يقول لك حبيبي هالسنة حلوة من السنين، تبي شوية فرح لك ما تبي مذخور. تبي صح لسانك. صح بدرك. وين تنزلون؟ لا يا عيال لازم ننزل مع بعض. خليتوني لحالي. لا بطاقة خوينا وشالني. اقوم خوينا يعني. حلو حلو. اذا في مدينة قريبة لو ودعوا حتى ندرع مرة. كفو والله. جو جو. كيف جو. حلو ما في. والله ما قصرت. Hello. Hello. How are you? ما اسمه؟ I am الزبرة من نواف. Oh, نواف. امزح عربي صح؟ English man. سبحان الله بنتك عربي حطها بذمتي. وذا عربي يا اخوي، امشي معنا انت. هذا انا وراك يا ولد، بس انا اقول امشي معنا في الكلام، مو بتمشي معنا رجولك. الله يسعدك. يقول ما بك يا صديقي. انا مت يا صديقي. والله انت حبيبي القم. لا ما تزرفني يا اخوي. ما زرفت طبعا. امزح امزح والله اني امزح. اثنين هم، واحد منهم لو. لا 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 اسطورة. اقسم بالله مكان سيء. بورش يا اخي، اقول ايش اخلي يعني. حبيبي. اثنين، واحد يمشي على الارض، ها بالارض. صورة امشي بالله. شلون دخل عندي؟ شلون؟